تائب من الذنب كمن لا ذنب له، والتوبة تهدم ما كان قبلها. والله جل وعلا أخبر في كتابه بعد أن ذكر من عظائم الأمور: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون من يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. يبدل الله سيئاتهم حسنات، فضل من الله جل وعلا. يعصي ثم يوفق للتوبة بشروطها بالشرط المنصوص عليه إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا، يعني استبدل السيئات بحسنات وأتبع السيئة الحسنة تمحها. وفي الآية مزيد فضل من الله جل وعلا أن بدل السيئات حسنات.